الريال. 68 انتصار لبرشلونة، 71 فوز لريال مدريد، واحتكام 32 مباراة لنتيجة التعادل. إذا مشاهدينا الكرام، ريال مدريد على يمين الشاشة بلونه الأبيض بعيد عن أبيض السلام في هذه الليلة، وبرشلونة بألوانه الكلاسيكية في ليلة من أجمل الليالي العالمية الكروية. برشلونة ريال مدريد على أرضية الكامب نو. كرة لليو يتعدى ورايح لوكا مودريتش يلعب دوره كقلب دفاع. لوكا مودريتش الى جانب راموس ينقذ الموقف داخل الدفاع الميرينجي. الريال يبقى غدار، قادر ان يكون الرويال بكرة هذه لليمين. جاريث بايل والحارس كلاوديو برافو. ما زلت نحكي لكم، ما زلت نقول لكم وانه ريال مدريد يقدر ان يكون غدار. بداية هستيرية بين العملاقين الى حد الان. تعدي ليو ميسي يخسرها مع كاسيميرو. لوكا مودريتش في التأمين وسط الميدان. راكيتيتش كرة جول. لا، جول. يا سلام يا كايلور يا نافاس. شنو هذا يا نافاس؟ شنو هذا يا نافاس؟ كايلور نافاس حارس الاختصاص. يا سلام يا سلام، كرة ولا في الأحلام يقتنصها كايلور نافاس بعد اليسارية الكرواتية لإيفان راكيتيتش. الحوار من نار بين MSN والبي بي سي. الكرة منا وتعدى جول. غريبة يا كريم، غريبة عجيبة يا بنزيما، عجيبة. وحده بدون مراقبة، كريم ياخذ وقته ويسدد خارج الكاتالونيا. نيمار يغير كرة ليو الارجنتيني. سواريز ليو كرة. اي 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 الروعة لميسي والاروع كايلور نافاس. هو حارس الاقتناص، ومن الروعة بكل الفنون بكامل الجنون رشاقة كايلور نافاس في تحدي ميسي الارجنتيني. راكيتيتش يوزع بالراس. جول. المطرقة بيكي. هو بيكي الصخرة الكتالونية يفاجئ الدفاعات المدريدية. شوف كابلان بيبي وصل متأخر. يتحرك مودريتش الكرواتي لمارتشيلو. يمشي مارتشيلو يراوغ يعدي. جول. لا، كريم بنسماته الجزائرية يتحدى كامل الدفاعات الكتالونية. أحد ملوك مدريد بنزيما بالاستباجية يفعل ما يريد. الملك الرويال، هذه هي الكتيبة المدريدية. شنو هذا؟ ايش هالليلة يا عمري؟ 1-1 بكرة الجنون، بكرنفال الفنون. الريال وبرشلونة يمتعونا على أجمل مرتدة المدريدية خطيرة وقوية. جاريث بايل والبقية. كريم وجاريث بايل. هنالك ضربة قاضية. سواريز خطيرة، كرة مثيرة لسواريز الأوروغوياني البرتغالي. يوسع بالراس. جول. لا، الحكم يقول لا بعد ان قال نعم بالراس. هذه الإعادة كرة رونالدو لجاريث بايل اللي يصعد فوق جوردي ألبا ويعطي هدف ثاني للريال، لكن الحكم يقول له لا وألف لا.
السرعة المدريدية مع نهاية المباراة واضحة وجلية. مارتشيلو يعدي رونالدو، التون رونالدو، اي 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 تكسر العارضة بعيون فاسكيز وايسكو. بوعلام زيد القدام، هذه هي الكرة ترتطم بالعارضة. زيدان يتكربس، زيدان في حالة السيرك، زيدان بلقطة معنوية. تعدي الكرة، اختراع ويعدي جول. اي شنو هذا؟ شنو هذا يا هذا؟ ايش هالليلة يا عمري؟ كرة الخوف والظنون، كرة الشكوك، يتلاعبون بالآثام، يفرضون على الجميع كل العذاب. الدفاع للبلوك هنا يعاني. أردا توران راموس يغادر بالورقة الحمراء، احمرت إذا اصفرت احمرت. راموس وحده أجرين بطاقة حمراء. راموس مشكلته الورقة الحمراء، ويعطي الشارة لمارتشيلو. والريال ب10 لاعبين ابتداء من الدقيقة 83. سيرجي راموس كابتن ريال مدريد، المدافع اللي معروف انه حديد في حديد. لويس سواريز، كريستيانو رونالدو، ثنائي اكبر الهدافين في الليغا، لم يسجلوا في هذا الكلاسيكو. 4 كلاسيكوات وهذا الخامس، وليو لم يسجل في الكلاسيكو. والقوة والهروب لكارفاخال، يعدي كارث باير لرونالدو اللي يحذر. كرة جول، كرة جول، جول. التورنادو، التورنادو، رونالدو سلطان الهدافين، جلاد الجلادين، محبوب الملايين، بفنونه، بكبريائه، بجنونه. الدان رونالدو وحده كرة برتغالية عالمية. اسيبيو زمان، رونالدو الان، يا سلام يا سلام، ما يرحمش. جابها له في الشباك، حطها له بالضربة القاضية، وضعها له كريستيانو الرهيب، رونالدو العجيب. الريال يلعب بلغة الأبطال، الريال الرويال زين الدين زيدان من زمان ناجح في هذا المكان. حيرة كبيرة لعشاق البلوغرانا بعد 39 مباراة بدون خسارة. برشلونة الآن يتذوق المرارة، وأمام من؟ أمام الغريم ريال مدريد، وأين؟ في ملعب الكامب نو بالذات. حقيقة الريال يضرب 1000 عصفور في هذه الأوقات. الإمبراطور رونالدو يحكم الحصون الكتالونية بأقدامه البرتغالية الماسية. ما ندونه الآن ب10 لاعبين، الريال ورونالدو في ملعب الكامب نو. وهذه كرة اختراع، كرة مثيرة، كيبلر بيبي، لكن وين؟ ما يملك شيء. الكرة السحرية، وضاعت الثلاثية المدريدية. نهاية الوقت بدل الضايع، نهاية الوقت بدل الضايع. ويعلنها الحكم هرنانديز بفرحة فلورنتينو بيريز. الريال يلعب في الكامب نو لعبة الأبطال، الملكي رويال، رجال الريال مدريد الليلة كوماندوس، حديد في حديد. العالم الإسباني والعاصمة الإسبانية تعيش أكبر عيد. هكذا فعل الريال بأقدام الأبطال، ويقف بالسلسلة الوردية الكتالونية بعد 39 مباراة بدون خسارة. برشلونة الآن يتذوق المرارة، وأمام من؟ أمام الغريم ريال مدريد، وأين؟ في ملعب الكامب نو بالذات.